Salam alaikum. Bon, pour les élèves de la classe 3e année du collège, on va attaquer un problème un peu délicat. C'est celui de la distance d'arrêt. Alors, je parle en arabe pour que tout le monde puisse comprendre. وخا العام عندكم الامتحان الفرنسيه هذا دابا مطروح مشكل مطروح ديال التعليم باش مشكل اخر. بون هنا اليوم غنشوفوا الدرس ديال لا ديستونس داري. حتى التلاميذ بزاف اتصلوا بيا ما فهموش هذا الدرس هذا. لا ديستونس داري d'un véhicule ou bien d'une moto ou bien un engin qui roule. On a la définition dA égale dr plus df. Avec dr, toujours des distances. C'est la distance de réaction. Mais ça veut dire بالفعل. C'est-à-dire, إذا كان واحد السيد غادي بالسيارة ديالو شاف واحد الأوبستاكل على بعد واحد المسافة، شنو رد الفعل؟ هو ملي غادي هي الفريناج غادي يبدا يوقف. هذيك عندها واحد لا ريلاسيون ديالها غندوزوها من بعد دي ار. وكاين دي اف، هذه مسافة الفرملة، لا ديستونس دو فريناج. هما كلهم دي ديستونس. ديستونس دو فريناج ستادير ملي نحط الجدوع على الفران. داكوغ، انا نهضر بالدارجة. الوغ عندنا ندير واحد بروبليم. الوغ une voiture. C'est que la bande فرنسية أنا تعلمكم امتحان فرنسية. Circulant à une vitesse V égale 100 km/h. Alors, le conducteur perçoit le mec un obstacle à 150 mètres. يعني واحد السيارة ماشية واحد السرعة V égale 100 km/h. le conducteur السائق لاحظ لمح واحد الحاجز على 150 متر. d'accord. alors on donne le temps مدة رد الفعل de réaction delta t. كنديرو ديما delta t حتى 1 moins t2 t2 moins t1 égale 1 seconde. الأغلبية تكون 1 seconde. alors 1 seconde. sachant que la distance de freinage est df égale 25 mètres. نترجمو على شنو؟ عندنا هاد السائق هذا شاف لمح واحد الحاجز على 150 متر، عطانا المدة الزمنية ديال رد الفعل. donc réaction delta t égale 1 seconde. ثاني وحدة. sachant que la distance de freinage et df égale 25 mètres. شنو هو السؤال عليكم السؤال؟ est-ce que le conducteur va heurter l'obstacle؟ يعني السؤال هل السائق ديال السيارة غادي يضرب الحاجز؟ الجواب ريبونس. في هذه الحالة تنشوفو دي ان لا ديستونس داري. إذا كانت لا ديستونس داري كبر من هذه المسافة هذه يعني غيضرب الحاجز، كان صغر ما غيضربوش. دي ان تساوي دي ار بلس دي اف. عندنا دي اف عطاها لنا طبعا راهي 25 متر. alors حساب دي ار، calcul de dr. dr c'est-à-dire المسافة توقف. alors عندنا قاعدة كنعرفو أن VR égale dr sur tr.
Donc dr égale vr fois tr. tr عندي égale 1 seconde وعندي vr كتساوي ليا 100 كيلومتر في الساعة. غادي نحولها متر بار سكوند. دونك في ار تساوي غندير نقسم على 3.6. غندير واحد العدد يمكن يكون 100 على 3.6 غتكون شي 27.7 اياش متر بار سكوند. دونك دي ار تساوي 27.7 متر على ثانية فوا 1 سكوند تي ار. حيت سكوند مع سكوند تبقى لكم هنايا 27.7 متر. إذا دي أ تساوي 27.7 متر دي ار بلس دي اف 25 متر إيكال دي أ إيكال 52.7 متر. هل هناك ارتباط بالحاجز؟ لا، حنا دي أ أصغر من 150. أون أ دي أ تساوي 52.7 متر أصغر من 150 متر. إذن il n'y aura pas d'accident. D'accord? Le conducteur ne va pas heurter هذاك l'obstacle. صافي شي اللي كاين. هذا هو الدرس ديال مسافة التوقف.